السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جينا نعزي الاخوان ديالنا اللي ماتوا في اسفي. الفاجعة كانت قوية قويه. الناس اللي ماتوا لهم الاهالي ديالهم، الله يصبرهم، الله يرحمهم اجمعين، والله يحفظنا ويحفظ جميع المسلمين فيما كانوا. الحمد لله كاين التضامن، كاين التضامن، المغاربة متضامنين مع بعضهم، الحمد لله. الله يرحم المرحومين اجمعين. يلا شفنا الفاجعة اللي كانت في فاس، ديك الديور اللي كانوا طاحوا. دابا كنشوفوا هادشي هذا كيألم الصراحه. الله يرحم المرحومين وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يدوم علينا بالامن والامان والصحة والاسلام ان شاء الله يا رب. هادشي اللي كاين اخوتي، وعزاؤنا واحد. الله يرحم المرحومين اجمعين. السلام عليكم.